هذا قديم، هذا قديم، هذا جديد، هذا جديد، هذا جديد، هذا جديد، هذا قديم. هاي مدرسة قديمة سبحان الله، بس ما نعرف شو روضة كنا، بس ما ندري شنو. الله هذا قديم، شوفوا لقطات. هذا بيت قديم، البيت قديم كله من ايش؟ هاي المدرسة يمين، هاي يسمونها منطقة الشرق، عين الحمراء. الله هذا قديم. هاي شنو؟ البيت الكويتي القديم، البيت الكويتي القديم، بيوت السود بس مزقرتينهم. وهذا بعد ها سيد، سيد على اليسار، يكون وجهتك على اليمين. يا رب يا رب، لازم يكون هو هنا. هذا بيت بعد قديم يسار. حلو. ها ها كاهو كاهو، انزل انزل وراك، اصبر خليني بس اصور هالبيت الحلو. انزل سيدي. يا رب. والله بيت قديم هذا كلش حلو، بس مزكرتينه. شكرا.